الاستحواذ على فكرة مش شغلة بسيطة يكون، أو إنه حتى كمان إنك تبدأ بمشاريع جديدة مش شغلة بسيطة. أنت بدك ملاءة مالية تكون أنت على مستوى عالي على أساس تقدر إنك أنت تنفذ هذا الموضوع. يعني أنت ما بتقدر تروح 100% لبنوك عشان تستدرج أنت من البنوك قروض، أنت ما معك أي طريقة عشان توفي ما بتعهداتك. عندك الأصول ما عندك أصول أبدا. مرحبا بكم في حلقة اليوم في 100x بودكاست. اليوم نستضيف شخصية استثنائية في ريادة الأعمال، السيد كايد علي خرمة، الرئيس التنفيذي لمجموعة ستاليونز الإمارات المدرجة في سوق أبو ظبي للأوراق المالية. بدأ مسيرته في الأردن والإمارات وعنده أكثر من 38 سنة خبرة في مجال الهندسة المدنية، وهو قاد تحول ملحوظ في المجموعة اللي تعمل في الهندسة والبناء والضيافة والاستثمارات المختلفة. خلنا نتعرف على قصة نجاحه وأسلوبه العملي في تحقيق النتائج الرائعة. أستاذ كايد، نورت البودكاست. الله ينور عليك يا رب. كيف الحال؟ الحمد لله رب العالمين. أستاذ كايد رئيس مجموعة ستاليونز الإمارات. أي نعم يا سيدي. في 30 ثانية باختصار للمشاهدين والمستمعين أبا أعرف شو هي المجموعة. نعم سيدي الكريم، ستالينز الإمارات هي عبارة عن مجموعة من الشركات اللي تقدر حوالي تقريبا 27 شركة، تعنى في مجالات عديدة، إماراتية الجنسية، تتبع شركة العالمية القابضة، تعنى في مجالات عديدة، من أهمها توفير الكوادر المهنية والعمالة للسوق المحلي داخل دولة الإمارات العربية المتحدة، بالإضافة إلى حلول سكن الموظفين والعمال اللي الدولة هون من فترة بتحاول توجد حلول للكاتيجوري من أو الفئة من الناس. نجحنا الحمد لله بتوفير سكن كريم لهذه الفئات الموجودة. هذه واحدة. شغلات ثانية إنه إحنا نعنى فيها، نعنى في مجال تطوير المشاريع والإشراف عليها بكلف مقبولة بالنسبة للمستثمرين، عدا عن المشاريع اللي بنقوم بتطويرها إحنا لصالحنا الخاص. من القطاعات الثانية اللي إحنا نعنى فيها برضو كمان في عندنا موضوع إحنا المقاولات، المقاولات البحرية، المقاولات البنية التحتية. قمنا مشاريع عديدة فيها من خلال هذه الشركات الموجودة لدينا، بالإضافة لموضوع تمثيل المطورين في القيام في أعمال التطوير للمطورين اللي ما عندهمش خبرة في تطوير مشاريعهم. احنا نقوم بالأعمال بالنيابة عنهم من الألف إلى الياء، كما في بعض المشاريع اللي قاعدين نقوم فيها الحين في جزيرة الريم وفي مناطق تانية. يعني أنا اللي فهمته الحين أستاذ كايد أن المشاريع جزء، وعندكم العمالة وتوفير خدمات وتوفير عندكم بعد ضيافة مثل ما ذكرت، يعني كل هذه الأشياء تحت المجموعة. كم شركة هم؟ مجموعة الشركات التابعة اللي هو نسميها احنا السبسيدياريز هذه، بتكلم على 24 شركة، وفي 3 شركات بشراكة مع آخرين، لا نملك الأغلبية فيهم ولكن احنا مؤثرين في هذه الشركات. بحب أضيف شغلة تانية على الأعمال نقوم فيها. احنا على فكرة من الرواد داخل دولة الإمارات العربية المتحدة وخصوصا مدينة إمارة أبو ظبي في موضوع التصميم وإنشاء وإدارة أصول أعمال التنسيق الحدائق وأعمال البستنة داخل الدولة، عدا الأعمال الزراعية للإنتاج الزراعي الموجودة برضو كمان بكثرة. في إن إحنا مساحات شاسعة إحنا عم نزرع فيها برضو كمان. هذه كلها بدأنا فيها إحنا بعد البانديميك اللي هي جائحة الكورونا اللي كانت اللي ب 2019 2020. وجدنا قديش إنه في إحنا بحاجة هون في البلد إحنا استصلاح أراضي، وإنه نسوي قاعدة
آه، إنتاج الإنتاج الزراعي اللي ممكن يوصل يعني هذا في فترة القطاع ما. انضاف بعد أي الكورونا. نعم، أي نعم، هذا جديد، هذا من حوالي تقريبا شيء سنة ونص تقريبا بلشنا بأحد المشاريع في العملاقة في مكانين معينين. إن شاء الله راح تشوف هذه المنتوجات تنزل السوق إن شاء الله. نحن نتوقع السنة القادمة يكون في عندنا الإنتاج موجود، في بعضه موجود داخل السوق واستاذ غير كايد، التصدير. الشركات هذه ما بدت كلها في البدايه ك 27 شركه، اكيد انتم أكيد. بديتوا في شركه واحده وعقب توسعتوا. نعم. خبرني البدايات، كيف تاسست مجموعه ستاليونز الامارات؟ شو كان بدايتها؟ مم. شو كان اول قطاع كنتوا فيه؟ مجموعة ستيرلينز الإمارات هي بلشت بدايتها كانت ب 2008. 2008 كانت الشركة كانت شركة واحدة اللي هي ذات مسؤولية محدودة، كانت تعنى بمواضيع الأراضي والعقارات مينلي، هذا كانت فيها والاستثمار في العقارات. وهذه العقارات في ابو ظبي؟ في أبو ظبي أنا لا يحضرني إذا كان في خارج أبو ظبي، بس أنا بعرف اللي كان في أبو ظبي موجود. آه، آه، قامت بالاستحواذ من خلال الشركة الأم عندها بالوقت الماضي بسنة 2008 على شركة كنت أديرها كان اسمها أبو ظبي لاند، وشركة تانية اسمها تلال الخليج. هذول الشركتين انضموا للشركة، صاروا مملوكين للشركة هاي. وخلال السنوات الماضية آه، الشركة تحولت إلى مجموعة صارت تسمى الإي اس جي، واللي هي إمارات ستالينز جروب صارت تسمى. وكان نواتها اللي هي شركة أبو ظبي لاند وشركة تلال الخليج، بالإضافة إلى شركتين آخرين في مجال الهندسة ومجال التطوير العقاري. واحدة منهم اسمها الملكية للتطوير، شركة الملكية للتطوير، والثانية اسمها شركة الملكية. يعني اول قطاع كان عقارات. أول قطاع كان لها بالعقارات. نعم. بالعقارات. نعم. نعم. استاذ كايد، انتم بديتوا في قطاع العقار، شو كان القطاع اللي بعده؟ تحت الإمارات ستالينز هي جروب، نعم. ستالينز الإمارات. احنا لا، احنا بلشنا، احنا في أكثر من قطاع في العمل. بلشنا في الهوسبيتاليتي، الضيافه. في الضيافة. نعم آسف، في الضيافة، في المقاولات، في المقاولات بكافة أنواعها كاملة يعني. وكان في التطوير. وليش ركزتوا على هذه القطاعات؟ هذه القطاعات لأنه كانت الشركات اللي موجودة اللي انضوت تحت الإمارات، الستالينز الإمارات، كانت متخصصة في الأعمال هاي. فمن الطبيعي انك انت تشتغل في اللي انت في عندك في كومبتنسي، ولا في عندك انت في خبره، واللي بتقدر انت تقدم فيه شيء يفيد السوق. بس بعد ذلك هو اللي تم انه تم الاستحواذ على شركات اخرى وانشاء شركات اخرى تعنى بقطاعات ثانيه غير هالقطاعات هذه. وتميتوا تستحوذون شركات من بدايتها في 2008 لين اليوم؟ الاستحواذ سيدي الكريم تم في سنة 2020، م. سنة 2020 2021. من 2008 لغاية هذه اللحظة ل 2021 2022 2020 2021 كانوا كلهم عبارة عن شركة أبو ظبي لاند والشركة الثانية تلال الخليج. ليش ما كان في استحواذ فترة طويلة من بداية الشركة؟ الشركة أول شيء ما كانتش مدرجة في السوق أولا، وما كانش في خطط، لأنه خطط التوسع ما كانت موجودة في الوقت ذاك. وكان التركيز أكثر شيء كان على مثل ما قلت هذه القطاعات. هل في قطاع ثاني عقب توسعتوا له؟ شوف أبو ظبي لاند كان في عندها القطاع اللي كانت مشغولة فيه، كان قطاع كبير جدا على فكرة، لا يستهان به. يعني كانت تكون شركة أبو ظبي لاند في مشاريع بنية تحتية عملاقة في أماكن متعددة، منها جزيرة الريم ومنها جزيرة ياس وأماكن ثانية. حتى كمان مجال الأبنية برضو كمان مشاريعها كانت كبيرة موجودة. أعمال بحرية كانت كبيرة جدا. فما كانت
بالحجم اللي انت تتصوره ممكن يكون صغير، لا كانت كبيره جدا. وحتى كمان موضوع انه شركه تلال الخليج، شركه تلال الخليج من الشركات الرائده اللي موجوده داخل دوله الامارات العربيه في مجال اللاندسكيبنج، اللي هي المناظر الطبيعيه وما يشملها. انت بتتكلم احنا على في فتره من الفترات كان عندنا احنا مشاريع، احنا كل مداخل ابو ظبي كانت كلها موجوده معنا، الشوارع كلها كامله، المنطقة الغربية كليتها، يعني كان يكون مشاريع ضخمة جدا. فكان في حجم شغل كبير بالوقت ذاك، بس ما كان في خطط بالوقت ذاك انه يصير في توسع. التوسع كله صار بعد سنة 2020 2021، بعد ما صارت الشركة تابعة لشركة آه الشركة العالمية القابضة، اللي هي يرجع لها الفضل في موضوع التطور اللي طرأ على شركة مجموعة الإمارات ستاليونز الإمارات، إلى الفضل الكبير من دعم، ومن برضو كمان بموضوع سواء الاستحواذ أو الإنشاء الشركات. فكانت زي ما بقول لك آه، نقطة الأساس في موضوع اللي هو انضمامكم الى القابضه اللي هو العالميه. احنا كنا منضمين تحتها. بس أول انضمام، أول ما تم الانضمام تم الإدراج في سوق في ابو دم ظبي. شركة، وتم الإدراج في سوق أبو ظبي بسنة 21 شهر 5 كان هذا. وتم البدء بالاستحواذ على شركات وعلى عمل استثمارات بشكل كبير جدا. يعني انت بتتكلم انت خلال حوالي تقريبا 3 سنوات الماضيه، انت الاستحواذات اللي صارت بشكل كبير بشركات بكافه القطاعات، سواء كان في موضوع التجزئه، سواء كان موضوع آه، العماله، موضوع حلول السكن للموظفين والعمال بكافه القطاعات. فهذا الموضوع هذا ما كانش بسيط. وفي بدايه الشركه انت تكلمت سيد كايد ان انتم بديتوا لان كان عندكم الخبره من الموظفين، مثلا الفريق اللي هو كان ياسس الامور، والاستحواذ حصل يمكن اخر 3 4 سنوات. هل انت تشوف الاستحواذ كان ممكن يحصل ابكر من بدايه الشركه؟ هل الاستحواذ ممكن هو يعطيك قوه اكثر من ناحيه التوسع، اكثر من مثل ما تقول انك تعتمد على الشركه الداخليه او القسم؟ شوف أقول لك الاستحواذ على فكرة مش شغلة بسيطة يكون، أو إنه حتى كمان إنك تبدأ بمشاريع جديدة مش شغلة بسيطة. أنت بدك ملاءة مالية تكون أنت على مستوى عالي على أساس تقدر إنك أنت تنفذ هذا الموضوع. يعني أنت ما بتقدر تروح 100% لبنوك عشان تستدرج أنت من البنوك قروض أنت ما معك أنت أي طريقة عشان توفي بتعهداتك. ما عندك الاصول ما عندكش، ما عندك اصول ابدا. إيه. زي ما تكلمت باستفسارك السابق انه وجود الشركه العالميه القابضه هو الاساس كان في، خلينا نقول بشكل كبير بالنجاحات اللي وصلت إلها ستالينز الامارات. هذا ما يعني ما حدا بيقدر ينكر هذا الموضوع، وبصمتها واجد يعني واضحة بكل الشركات اللي موجودة عندها أو المجموعات الموجودة عندها. بس أرجع لسؤالك عن موضوع إنه العمالة أو اللي كانوا القائمين عليها، لا شك الشركة ستالينز الإمارات ولا أي شركة تانية ما بتقدر تقوم بأي عمل ناجح في ظل إنه ما في عندك أنت الكوادر المؤهلة والمدربة عشان تقوم بهيك عمل. بدونه أصلا هذا هو الأساس في الموضوع. الفلوس هذه شغله ثانيه هذه، بس اذا ما كانش عندك، اذا انت بتستحوذ على شركه ناجحه جدا وعندك فيها اداره مش على هالمستوى هذا، ما عندك فائده، ما راح تحقق المرجو منها. فهذا كومبينيشن او انه بالتزاوج بين الموضوعين، انه في عندك الملاءه الماليه تكون عندك انت تقدر تسوي الاستحواذ او انك تدرج شركات جديده عندك تحتك في نفس المجموعه. والموضوع الثاني بدك يكون عندك ملاءه ماليه انك تقدر تسوي الحكي هذا. كم موظف عندكم استاذ كاي؟ الموظفين هلا انت بتتكلم عن موظفين، انت يعني هيد كاونت، يعني عدد الموظفين كاملا يتجاوز ال 2500 2800، وصل تقريبا حتى 3000. لانه احنا هلا بتقول لي ما بتعرف بالضبط، بقول لك ما بعرفش بالضبط، لانه انا على فكره في الموضوع انا بتطور عندي بشكل اسبوعي بالنسبه للمشاريع اللي بتيجي وكميه العماله اللي احنا بنجيبها غير الكوادر الفنيه والاداره بشكل مهول.
يعني نحن نتكلم اليوم عن 2500 إلى 3000 موظف، كم اي نعم. بديتوا في كم موظف؟ احنا كانت البدايه باول موظف كانت 6 موظفين اول ما بلشنا 6 احنا. موظفين. يعني ستالينز الامارات 6 موظفين كانت في ابو ظبي لاند. بالستالينز الامارات تكلم حوالي تقريبا كان تقريبا 30 موظف مش اكثر من هيك. وكيف كان هذا 30 موظف التوسع؟ اداري، ها. وكان في عماله بتكلم حوالي تقريبا شيء 700، هذا كان موجود. يعني كلهم مع بعض بيطلعوش حوالي تقريبا شيء 800 موظف. احنا واكيد في التوسع هذا كان في تحديات، بس قبل ما ادخل على التحديات بسألك، انت كشخص انت بديت في الهندسة المدنية، نعم. انت مهندس، نعم. وكنت تقريبا 38 سنة في هذا المجال. كيف خبرني عن قصتك استاذ كايد. انت كنت في الأردن، كنت قبلها في أمريكا وجيت الإمارات، أبى أعرف أنت قصتك كيف وصلت إلى مجموعة ستالينز. آه. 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 أنا بعد التخرج من أمريكا سنة بأواخر 83 من القرن الماضي، خلينا نقول إحنا. القرن هذا الماضي. القرن الماضي هو هلا بنتكلم إحنا عن القرن الماضي هلا. ف بعدك شباب. آه، نزلت الأردن و آه، بعد سنتين من خدمة الوطن هناك بلشت باشرت في عن موضوع الحياة العملية من خلال مكاتب هندسية مرموقة هناك في الأردن بمجال التصميم الإنشائي. فكنت مصمم إنشائي يعني لمدة تقريبا سنتين في الأردن لغاية سنة 87 تقريبا. بعد ذلك اشتغلت في المقاولات لمدة 3 سنوات في مشاريع الأردن بهذاك الوقت كانت مشاريع متوسطة من صغيرة لمتوسطة، SMEs هذول، من صغير لمتوسط. فأنا بعدها كان الطموح تبعي أنا أكبر من هيك بكتير. وشايف إنه أنا في عندي بوتنشل إنه أسوي أكتر من هيك. فكانت دولة الإمارات العربية المتحدة وخصوصا أبو ظبي كانت الوجهة المفضلة. لأنه التطور العمراني اللي كان بادئ فيه الدولة وكان جاذب جدا لطبقة المهندسين الجدد أو أي تخصص. بيئة جاذبة بتمثل بتمثل البلد بالوقت هذاك انه الاستقرار، الدخل المريح، آه، الامان، كله موجود هون. فكانت هي وجهة من الوجهات المفضلة عن اكثر البلدان الاخرى. وأي سنة جيت أبو ظبي؟ انا بسنة 89، بداية 89 انا جيت على شركة صغيرة استمريت فيها لمدة لغاية سنة 93. كنت مدير مشاريع بجزيرة دلما بإمارة أبو ظبي. قمنا ببعض المشاريع المتوسطة. بعد ذلك شفت في نفسي الكفاءة بعد 3 سنين إنه بقدر أفتح أنا عملي الخاص فيه. فتركت وفتحت شركة خاصة فيه. استمريت فيها لمدة 3 4 سنوات، كانت أمور جيدة ممتازة. معظم المشاريع اللي كانت بحوزتي واللي كنت أنا أقدر أنفذها كانت كمقاول فرعي. الشركة الأم كان عندها مشاكل اللي كنت أخذ منها شغل. عرضوا علي وأصروا على أساس أنه أجي أسلم إدارة الشركة لأن عندهم كان مشاكل كثير عشان أحلها. وهذا اللي صار يعني. انضميت لهم، شركة عملاقة كانت، استمرت معهم لغاية 2006 قبل ما انضم إلى المجموعة الملكية اللي هي إمارة ستالينز الإمارات. هي إحدى شركاتها يعني خلينا نقول كانت بالوقت هذا ذاك. 2006. هذا بال 2006. نعم سيدي، بال يعني أنت كنت 2006. في البدايات. نعم نعم كانت في البدايات بعد. نعم صحيح. وكنت رئيس تنفيذي للعمليات. أنا بالأول ما اشتغلت مع أبو ظبي لاند اللي هي قبل تصير الاستحواذ من قبل ستالينز الإمارات. أنا كنت التشيف أوبريشن، يعني هو رئيس العمليات.
لمدة حوالي تقريبا قبل ما لغاية سنة 2018 اوكي، ومن بعد كنت أنا، 18 وبعدها تحولت للمدير التنفيذي. هل شفت اختلافات في الشغل من العمليات الى شوف الشغل أقول لك، أكون التنفيذي؟ صريح معك، إيه. أنا ما شفت في فرق في طريقة أداء العمل إنه اختلف من لما كنت أنا COO لما تحولت CEO، من مدير عمليات لمدير تنفيذي، لأنه كانت الثقة اللي معطاء إلي من قبل القائمين على مجموعة الرويال جروب، خلينا نقول إحنا، وما تلاهم من ملاك بعد ذلك على اللي هي ISC العالمية القابضة، كانت ثقة كبيرة. فكان أدائي أنا ما اختلف كثير، يعني كنت أخذ كل القرارات، معظمها، أو يعني أسوي قرارات، وكان مشعريني إنه أنا صاحب شركة، وأنا بعتبر نفسي أنا على فكرة، يعني بيشعروني إنك أنت صاحب شركة في الموضوع. فما شفت إنه في فرقية، إنه كنت شيء وصرت شيء تاني. الأداء كان نفسه، وال شوف الإخلاص لا يتجزأ، إنه شركة تكون فيها شيء وبعدين تكون فيها شيء تاني، ما لا يتجزأ. بدك تبذل كل اللي عندك، الإبداع، وما شفت في فرقية كبيرة، يعني ما شفت في نقلة نوعية صار في عندنا. بس في النقله ما كان في تحديات؟ ما كان في تحديات ابدا. هلا اذا بتسالني على تحديات صارت بعد هيك، لما صارت شركه مدرجه في السوق المالي، انك انت تكون مدير تنفيذي لشركه ذات مسؤوليه محدوده، شايف علي كيف؟ ملاك معروفين، وهذا غير لما تكون شركه مدرجه في السوق المالي، وانه ممكن يكون الاف هم من الملاك هناك، فانت بدك تتعامل في طريقه تماما مختلفه. يعني الفرق شاسع بين الاثنين. في عندك انت الجفرننس هناك، في عندك الكومبلاينس اللي هو الامتثال، في عندك الافصاحات، في عندك متطلب كتير، لان اول متطلبات ما كثيره. تدخل السوق المالي نعم. الحين عندك وايد متطلبات، عندك ناس تستثمر نعم. ولازم يكون عندك كل المعلومات والتفاصيل اللي انت ما كنت مثل ما تقول ملم فيها من قبل، صح؟ صحيح. إيه. هو مش بهذه التفصيله هي بالضبط. هو الفرق بين ان لما تكون تقود شركه ذات مسؤوليه محدوده، آه، بيختلف تماما عن انك تكون شركه مدرجه بالسوق المالي. الادراج في السوق المالي فيه عليك اعباء كثيره، راح يكون عندك متطلبات كثيره للاداره هناك موجوده. راح يكون في سريه على مستوى عالي، يكون بالاعمال اللي بتقوم فيها نوعيه الافصاحات بدك تفصح عنها. في بدك تعرف شو الممنوع وشو المسموح فيه. آه، تعاملك انت بالاسهم نفسك، انت كشخص، انت بدك تعرف انك انت مثلا انسايدر. مين الانسايدرز اللي عندك؟ اللي هدول مطلعين على هل انه ملتزمين في موضوع السريه، مش ملتزمين؟ لانه هذا كله بياثر على الموضوع، وبالتالي لانه الشركه مملوكه للعامه بالاخر، وانت مؤتمن عليها، فانت المفروض تكون على اعلى درجه، اول شيء من الحرفيه ومن الامانه في الموضوع هذا، على اساس ما يكونش في تربح لناس على حساب خبر ولا على حساب اي شيء. فغير انه مطالب انك انت في موضوع الامتثال بشغلات معينه في اوقات معينه خلال السنه، في ظروف معينه المفروض تكون ملم فيها. فالكوادر بكونوا حواليك لازم يكونوا على درجه مختلفه من اللي كانوا موجود معك قبل هناك. فرق كبير. هذه كانت اول تجربة بالنسبة لك، فكيف منو ساعدك في التحديات هذه؟ هل في شخص ساعدك او هل انت بصراحه تعلمت؟ السيستم الموجود في الشركه الام اللي هي العالميه القابضه، الكوادر اللي فيها من ذو حرفيه كلهم، يعني عندهم حرفيه بشكل غير معقول. فاضافوا الي كثير من من الصفات او من المعلومات اللي انا لازم اتقوى فيها، آه، لانها موضوع جديد علي انا، كان انا، فما قصروا معانا احنا على فكره. يعني كان في كوادر تساعدك نعم. نعم. على نعم. هذه المرحلة نعم. التنقلية. صحيح. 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 أبى أدخل بأرباح الشركة والنمو، لكن قبل هذا الشيء خلينا نرد ورا. أنا بعرف أنت
يوم انتقلت أستاذ كايد من مؤسس الشركة إلى انضمامك لهذه المجموعة، شو كان السبب؟ يعني أنت انتقلت نقلة كبيرة، هل في شيء حفزك إنك تاخذ هذه النقلة؟ قصدك أنت لما أنا انتقلت من شركتي الخاصة هنا. للشركة الثانية. ها. صراحة زي ما قلت، أنا أعتقد قلت لك إنه أنا شفت في نفسي إنه طموحي أكبر من هيك، وأنا قادر خلال الثلاث سنوات اللي قضيتهم في السوق كمدير مشاريع في شركة كنت أعمل فيها، اللي جيت من الأردن عليها داخل إمارة أبو ظبي. شفت في الكفاءة أنا اللي أني أقدر أسوي شركتي وأقدر أسوي مستقبل أفضل من اللي أنا فيه. فهذا اللي حفزني، وأنا كنت واثق أنه أنا بقدر أسوي بالمعلومات اللي كانت عندي وبالاستقلالية اللي أنا بشوف حالي أني متمثل فيه، أني بقدر أسويها. وفعلا يعني أنا في عندي أخي الكبير ساعدني ماديا، واشتغلت وفتحت الشغل، وكنت أسوي نتائج أضعاف اللي كنت أسويه قاعد في الشركة اللي كنت فيها موظف. بس زي ما قلت لك أنا كنت مقاول فرعي، أنا في معظم شغلي كان مقاول فرعي لأنه جديد بعد. شو وعشان معناته مقاول فرعي؟ المقاول الفرعي يعني أنت بتاخذ شغل من مقاولين عندهم الشغل، مم. يعني ما بتشتغل مع ملاك أو مع جهات رسمية. السبب من ذلك بتسألني ممكن ليش أنت ما اشتغلتش مباشرة ذاك؟ بقول لك أنت عارف بده كان تصنيف شركة مؤسسة جديدة لسه بعدها، بدك فما تسوي عندها تصنيف، الثقافة السوق. ما عندكاش أنت الخبرات العملية للشركة، مش لإلي كإنسان. ممكن تجيب كل المهندسين أنت عندك، بس غير كافي أنك تصنف لدرجة معينة على أساس أنه تقدر تأخذ مشاريع معينة في أبها. فأنت بتشتغل قاعد أنت شغلات أبسط من هيك عند مقاولين عندهم الشغل هذا. شايف علي كيف؟ كمقاول فرعي. هذا هو الفرق بين مقاول فرعي ومقاول رئيسي. والمصطلح بالانجليزي يقولون سب سب كونتراكتور كونتراكتور. يعني. سب كونتراكتور، زين، يس. كنت مقاول فرعي وعقب. اللي صار الشركة اللي كنت آخذ منها المشاريع كانت عندها مشاكل في التنفيذ في بعض مشاريعها غير اللي كنت أخذها أنا، يعني مشاريع أخرى كان عندها مشاريع كثيرة. ف صاحب الشركة جلس معي وقال لي احنا راغبين انك انت تيجي تدير الشركة الام اللي انا ماخذ من عندها شغل، دير شغل. فكان هذا تحدي كبير لانه كانت شركة عملاقة هي. انا كنت ادير حوالي تقريبا شيء او 60 70 شخص موجودة عندي. الشركة كان فيها حوالي تقريبا شيء 1500 2000. كان المشاريع كانت فوق ال 200 مليون 250 مليون. انا كنت اشتغل بمشاريع 3 و4 مليون و2 مليون، هذه شغلات صغيرة. فهذا كان تحدي، بس أنا قبلت أولا لرغبتي أنه أنا أتطور في الموضوع هذا، وعارف حالي أن أنا قادر أن أقوم بهالموضوع هذا. فمشيت وقعدت معهم 10 سنوات بالشركة وترنت أراوند، يعني حولنا شركة من خسائر إلى ربحية. وبالعكس كان صار فيها نمو من سنة ال 96 هذا الكلام لغاية سنة 2006 اللي هو انطلاق إلى شركة المجموعة الملكية. انت في رايك شو كان السبب، او مثل ما تقول الشيء اللي هم لاحظوه حتى يعطونك هذه المسؤولية؟ الشركة اللي انتقلت عليها من إيه. شركة هناك، ترى هم عرضوا علي والموضوع طول أكثر من حوالي 3 شهور، وأنا كنت تقريبا متمنع لأنه في عندي استقلالية. اللي خلاهم لأنه المشاريع اللي أعطوني إياها كان حوالي 4 مشاريع خلال سنة ونص سنتين شغال معهم. المشاريع الوحيدة كانت تتسلم بوقتها، وكانت آه، عائداتها عالية. فأسعاري كانت كويسة عندهم، شايف علي كيف؟ فأنا عارفين إنه أسعاري مدروسة، والمشاريع ما كانت تسبب لهم لما يسلموها للملاك، ما كانت تسبب لهم أي مشاكل. فهذا سبب من الأسباب. يعني مش بدك أكثر من هيك نجاح يكون. أنت لما أنت بدك تنفذ مشروع، أنت في عندك شغلتين، في عندك ربح، وبعدين العميل أنت اللي عندك راضي عن الأداء. أكثر من هيك ما في. انت حققت نتائج بسرعة. نعم نعم، خلال سنة تقريبا، آه، أقل من سنة حتى كمان. رجعت الشركة بدون ذكر أسماء
للستابيليتي، يعني آه، كيف اقول لك اياها، للوضع الطبيعي، للوضع الطبيعي تبعتها، وبلشت في الانطلاق بالكيرف لاعلى. تقريبا بأي سنة انضميت لهذه الشركة؟ سنة ال 96، آه. 1996 انضميت إلها. كان عرض اجى من المالك الشركة. شركة كانت كبيرة هي جدا، على أساس أنه أستلم منصب الإدارة فيها. نظرا كان عندهم مشاكل في هذاك الوقت. فأنا بصراحة لأنه شفت أنه في بوتنشال عندي، في أنه مقدرة عندي أنه أنا أديرها وأحولها لشركة ربحية. وفي هذا الزمن كان بالإضافة في نهضة عمرانية في هذا. شكرا كثير. آه. النهضة العمرانية هي على فكرة بلشت قبل هيك بشوية. نتكلم انت حوالي تقريبا سنة 93 92 اللي بلشت من دبي، بعدين في أبو ظبي كانت بلشت هناك. فكان عندك فكان في عندك كمية مشاريع بتنزل بشكل يومي بشكل مهول يعني. كانت عندنا احنا في بتذكر انا قبل ذلك، كانت من سنة 93 كان في عندك انت كنا نسميه احنا لجنة خليفة. احنا عندنا هنا كان بشكل اسبوعي تنزل مشاريع بالجريدة، يعني الجريدة لا تتسع لعدد المشاريع اللي بيطرحوها، على اساس بدون مقاولين. حتى كان في شورتج في كمان في يعني في عدد المقاولين، كان في شح في الموضوع. المشاريع مهولة جدا جدا. كل هالمدن اللي بتشوفها انت كانت في المصفح، في كافة الاماكن، في البنياس، في مشاريع اسبوعيا فوق الحوالي تقريبا شابو 200 يعني تقريبا شبه اسبوعي ما كل شاء الله اسبوعين. مشاريع كثيرة. مشاريع نعم، هي متوسطة الحجم المشاريع، تحكي على 4 طوابق وهذا، بس كانت كبيرة جدا، خاصة مشاريع الإسكان اللي كانت في الوقت ذاك. فكان في زخم مهول. وظلوا هذا الزخم هذا على فكرة موجود لغاية سنة اللي صارت الداون تيرن، اللي صار اللي هو الانحدار الاقتصادي في العالم كله، كيف أثر على كل العالم كله كاملة. يمكن دولة الإمارات وأنا يمكن من أقل الدول اللي صابها هذا الركود، من أقل الدول. باقي الدول أنت إذا بترجع أنت للماضي بتشوف صار في سيت باك بشكل لا يصدق. بس هون الحمد لله رب العالمين كان الأمور ماشية. ما شعرنا إحنا بهداك، يعني أنت حسينا في يعني إشي خفيف جدا جدا، إنه صارت في إبطاء نوعا ما، شيء خفيف 10 15 20% بإبطاء في الموضوع التشييد العمراني. بس بعدها سنة 2013 2014 نشوف طلعت برضو كمان، رجعت مرة تانية بشكل كمان أقوى بكتير. والحين طبعا هذا النمو في المشاريع وفي عملكم بعد في القطاعات أثر على الأرباح ونمو الأرباح. يعني أنا أعرف أن في سنة 2023 كم كان نمو الأرباح عندكم؟ كم كانت النسبة؟ النمو الأرباح سنة 23 اللي هلا إنه إحنا هلا بنعلن عنها. أنا توي على فكرة جاي أنا عندك، أنا من اجتماع مجلس إدارة على أساس الإفصاح عن النتائج اللي هي على أرقام السنة تكون فريش. 2023. هلا أنا ما بقدر أقول لك أنا لأنه لحد الآن مش عارف هل تم الإدراج ولا لا، لأنه لازم تروح للسوق أول شيء موافق السوق بعدين. فعنا إحنا السنة إن شاء الله راح تشوفها بالليل اليوم أو بكرة الصباح، راح تشوف إنه في النمو كان أضعاف آه، آه، تفوق 100 وال200% كم؟ من الموازنة المرصودة. نعم ما تفوق. ما شاء الله. وكم مثل، هل نقدر نعرف مثلا أول نص من 2023؟ أول نصف من 23 كان حوالي تقريبا شيء آه، لا أذكر والله، لا أذكر قديش الرقم. بس كان كأرباح. بس كأرباح أنا أعتقد إنه كان حوالي تقريبا. خليني بقول لك أنا أول ربع ممكن أقول لك إياه. أول ربع كان حوالي تقريبا، لأنه ما كان في لسه الاستحواذات ولا كان في هالأمور هذه اللي ساهمت في رفع الربحية السنة هاي. كان أعتقد حوالي تقريبا يمكن حوالي 40 مليون.
شيء زي 40 مليون. اعتقد 40 ولا 45 مليون، لا اذكر بالضبط. انا هذا انا رقم بض... اكيد زاد. طبعا زاد كثير. يعني زاد كثير كثير. شو السر نمو السر الارباح بالشكل الكبير؟ آه، اقول لك احنا عندنا على فكره، بس عشان اعطيك انا رقم، وهذا لانه مش سر، لانه هو هذا هو الموازنه المرصود، الموازنه المطلوبه من قبل مجلس الاداره، منا احنا كاداره نحققها. كان الموازنه احنا المطلوب نحققها حوالي تقريبا شيء حوالي 130 مليون ولا 120 مليون كان، او 110 مليون. احنا تجاوزنا هذا بكثير الحمد لله. السر استحواذات على فكرة موفقة كانت الحمد لله رب العالمين. غير الاستحواذات كان سواء كانت هذه بنسب متفاوتة، في شيء 100% وفي شيء بنسب أقل. فالاستحواذات هذه أضافت لنا كتير. ممكن تتفاجأ، أنت بتقول لي أنت بنسب عالية جدا. بقول لك لأنك أنت لما تدرس موضوع استحواذ وتشوف انه هو قيمته الفعلية اكبر من القيمة اللي ممكن انت تجيبها، فهذا كله بتحول عندك بالنهاية لربح كليته. فلا الحمد لله كنا موفقين في موضوع الاستحواذات، كنا موفقين في موضوع الاداء احنا. بالاضافة الى انه برضه كمان مشاريع كانت زادت بشكل كبير. احنا عندنا السنة هذه السنة المنصرمة اللي هي 2023 بشكل كبير زادت. يعني احنا كنا راصدين في شركه من الشركات، خلينا نقول احنا اللي عندنا مثلا حوالي تقريبا شيء 100 مليون 150 مليون الدخل، مش انا وصلت حوالي تقريبا 300 مليون كدخل. ما بحكي على ارباح هلا انا. هذه بس من المشاريع هذا بس مشاريع بشركه واحده معينه، هذه من المشاريع. برد على الاستحواذات. انت يوم تختار شركة بتبون تستحوذون عليها كمجموعة، شو الاشياء المعايير اللي تدورون عليها؟ اول شيء بدك تطلع عليها، بدك تشوف انه في انت الشركه اللي بتشتغل في المجال اللي انت متخصص فيه. طبعا لازم أقول أنه هذا التنظيم هذا الموجود هو من قبل المجموعة الأم اللي هي العالمية القابضة. العالمية القابضة الشركات اللي عندنا والمجموعات في عندهم مجالات معينة أنهم يشتغلوا فيها. هذا على أساس تنظيم السوق أول شيء، وتنظيم عدم المنافسة بين الشركات المدرجة تحت المجموعة. فهذا التنظيم ساهم بشكل كبير على أساس أنه التركيز، كل شركة أو مجموعة تركز على ما أنيطت به من أعمال. فهذا الموضوع أنا لما بدأ إحنا عندنا الكادر اللي بدرس المشاريع هذه. إحنا عندنا كادر، أنت لا تتصور إنه بالشهر ممكن ندرس حوالي 7 أو 8 فرص تكون. وهذه دراسات مبدئية داخليا هي بصير قبل ما نروح نسوي الدراسات الخارجية من قبل مكاتب أو جهات مختصة، لأنه عندنا الاختصاص إحنا. فإحنا نشوفها بأول شيء هل إنه ممكن هاي ندخل فيها ولا لا. الايفالويشن بصير في اخذ الموافقات احنا تبعتنا من قبل مجلس اداره، من قبل الشركه الام، المجموعه الام. واحنا شايفين انه فيها فائده. فبندخل في مواضيع الدو ديليجنس لهالشركات هاي، يعني مدى كفاءتها وكل هالموضوع هاي، وبنحط السعر فيها. دو ديليجنس اللي هو يكون هل كل شيء تمام، قائم، هل هو كل شيء كفاءة الشركة، أمورها الفنية تمام، أمورها التعاقدية، أمورها البنكية، كل هالأمور هذه على أساس أن يكون تقييم بشكل عادل. يعني خلينا نقول أنا قريت أن الاستحواذ عندكم زاد بنسبة 93% في أول نص عام 2023. هذه كمية كبيرة إذا نحن نتكلم عن النسبة كزيادة في استحواذ الشركات. أنت تكلمت عن المعايير، قلت إن في كوادر نحن ندرس كل شركة. نعم. يكون في عندنا اجتماعات كثيرة نشوف كل وايد فرص. تكلمت على 6-7 فرص شهريا. نعم. بالنسبة لك غير قيمة الشركة، شو هو معيار أنت مثلا كأستاذ كايد تشوف أن هذا المعيار مهم في الاستحواذ؟ هل هو مثلا مؤسس الشركة؟ هل هو
كيف عملية الشركة، كم السنين اللي هي تم إدارة بها الشركة، شو معيار أنت تشوفه شخصيا مهم؟ في معايير كتيرة في هالموضوع هذا انك تقدر تطلع عليها، اللي هي بتخليك انك هل انك انت هذا المواضيع اللي فيها الشركة جاذبة إلك عشان تدخل فيها ولا لا. واحدة من المواضيع زي ما ذكرت لك بالأول لازم تكون من ضمن فئات الأعمال اللي إحنا متخصصين فيها. هلا أحيانا إنك ممكن أنت تدخل في فرصة أنت مش متخصص في إدارتها في الموضوع هذا. فهون بيجي الدور اللي أنا ذكرته سابقا لك، على أساس إنه إذا في شركة ناجحة في موضوع أنت مش متخصص فيه، آه، لازم إنك آه، آه، تحاول انك تحصل الإدارة تفهم في في هالصناعة هذه اللي انت ماخذها، شايف علي كيف، على اساس الشركة تضلها ناجحة. لانه بدون إدارة ناجحة متخصصة في العمل، ما اعتقد مهما كانت الشركة هي تكون آه، جيدة، بس بدون إدارة ناجحة ما بتقدر. فأنت لازم أنت تشوف الإدارة تكون على مستوى من المهنية ومن الإدارة الناجعة، تكون على فكرة على أساس تقدر تقوم في العمل وتأخذ الشركة لأماكن أخرى مستقبلا. لأنه إحنا بنراهن دائما إحنا مش على الشركة كما هي، بنطلع عليها كبوتنشلي إحنا وين رايحة مستقبلا فيها. والحمد لله إحنا بالكل على فكرة ما تم استحواذه لحد للحظة هذه. آه، الشركات عم بتصير قاعدة بشكل مضطرد أرباحها تطلع، وأمورها جيدة. فهي زي ما بقول أنا الإدارة، شايف علي كيف تكون الإدارة من الأساسيات. بعد الاستحواذ هل في تدخل في الشركة، أو هل أنتم استحوذتوا على الشركة والمؤسس وإدارة الشركة هم ممكن ينجزون أمورهم بطريقتهم؟ سؤال جميل. بيعتمد على نوعية الشركة اللي بتاخذها أنت. هلا في شركات إحنا استحوذنا عليهم، شايف علي كيف، أو ممكن نستحوذ عليهم بيكون الأداء الشركة مش جيد. يعني مش شرط تكون أدائها ممتاز الشركة لما تشتريها لما تستحوذ عليها، أو جزء منها سواء كلها ولا لا. بتشوف إنه في شركة الصناعة الاندستري اللي هي فيها جيدة، في لها مستقبل كل موضوع، بس إدارتها مش كويس. إحنا اللي بنسويه إنه ممكن نستحوذ على الشركة هاي، شايف علي كيف، وإحنا بنكون مجهزين إحنا كادر عمل لهالشركة هاي أول ما تيجي إنه إحنا نستبدل كافة هذا يكون الكوادر. المجهز. نعم الكوادر الرئيسية المفصلية، خلينا نقول عادة أنت لا تستبدل أنت كل شيء، في عندك أنت مراكز مفصلية بتكون في الشركة، شايف علي كيف، فأنت بتحطهم من أول ما سويت الاستحواذ. شركات تانية لا بتكون هي ناجحة، فما في داعي تسوي أي شيء. بس في عندنا إنه إحنا عشان الكومبلاينس، موضوع إنه الالتزام في المعايير تبعت الاي اس جي، الامر ستاليونز، ستاليونز الامارات، عندنا معايير معينة. احنا على فكرة تختلف من مجموعة لمجموعة، احنا في عندنا المعايير تبعتنا. فالمعايير هذه بنحب نشوفها هذه implemented، وانه هذه تتبع من قبل الشركات الجديدة. فعندك احنا على فكرة يعني موضوع الكوميرشال اللي هو الإدارة التجارية للموضوع، لازم يكون في لها يد في الموضوع هذا. يعني آه خلينا نقول انها تشترك في صنع القرار للشركة، صنع القرار في مواضيع المشاريع اللي راح تيجي، كيف تكون العقود، موضوع قانونيا، يعني الإدارة القانونية لازم تكون تشوف العقود هذه. لأنه احنا بنحاول احنا نتجنب أي مشاكل مستقبلية، لأن العقود دائما، أنا زي ما أنت شايف في كل معظم كثير من الناس أو من الشركات بكون همهم الوحيد بس إنه يأخذ المشروع، بعدين مشاكل تبدأ. بتبدأ بعد ذلك. هذا بكون التركيز بس على أساس ربح المشروع والأمور الثانية.
عندك بيكون نتائج كارثية في صح. النهاية. فالحمد لله رب العالمين، عندنا احنا في داخل مجموعة ستالينز الإمارات الكوادر الموجودة على درجة عالية من الحرفية والمهنية، آه، وبقودوا تقريبا معظم الشركات التابعة إلنا، مع انه في موجود داخل الشركات هذه المراكز نفسها تقريبا او اقل، بس بكونوا هدول جماعتنا احنا الموجودين داخل المجموعة الام على اطلاع فيما يجوز. ويقدمون الدعم في كل هذه المجالات. طبعا الدعم لازم يتقدم، اكيد اكيد اكيد. والحين من جديد دخلتوا مشاريع في الضيافة، خصوصا عندكم مشروع في دبي الكوري، أبراج في هيلتون. كوريو. ها. هذا مشروع جديد استاذ الكريم. اطلقناه قبل حوالي تقريبا شيء 3 شهور، شهرين 3 شهور بس فقط لا غير. هذا اسمه المول سايد. المشروع هذا بتألف من 144 شقة، من استوديو ل 1 bedroom 2 bedroom 3 bedrooms. موقع جذاب جدا. بتكلم على دبي هيلز مول، مجاور دبي هيلز مول، متصل بدبي هيلز مول. يعني انت بتطلع من المبنى تبعت على على المول على طول، يعني ما في داعي تطلع في الخارج يعني. خلاص عرفنا الحين وين بنستأجر أو بنشتري. اي نعم. فهذا لا، هذا موجود. ها. آه بس المعامله بعدها لانه احنا هناك موجودين ك بسموه صب ديفلوبر، يعني مطور فرعي. أنت مطور لانه فرعي في هذا المشروع. طبعا لانه ما حدا بيقدر يسوي، لانه هذه لا اعمار، هناك منطقه اعمار هاي. ها. فانت بتدخل هناك كمطور فرعي بتكون انت كيف هناك. اتفقتوا ويا عمار؟ الارض لانه تابعه لاعمار. مم. عشان الارض، ها. الارض في مركز تطوير تابع لاعمار، فانت بتكون تدخل تسوي عندك بس طبقا لقوانينهم وقوانين اعمار والارشادات اللي بعطونا اياها يعني. وبالعادة أستاذ كايد تعودت مجموعة ستالينز الإمارات أنها تركز على خدمات في المشاريع أو العقار. مم. الحين أشوف أنتم بديتوا تسوون مشاريع بنفسكم، مثل هذا المشروع اللي في دبي. صح. فشو كان السبب؟ ليش بداية؟ هل هو توسع؟ هل هو مخاطرة من بداية قطاع جديد؟ ابدا ابدا ما في مخاطره. احنا زي ما سبق وانا ذكرت لك استاذ الكريم ان موضوع التطوير، احنا عندنا بسياستنا احنا بنطور للغير وبنطور لنفسنا. فهذا كان تقول باقوره التطوير اللي احنا سويناه لنفسنا احنا هناك، وكان ناجح جدا جدا. تصور انت وقت اللانش سوينا احنا اللانشنج لهذا الاطلاق المشروع، مباع كله كلهم باع. 100% مباع كامل. فتصور انت النجاح اللي كان فيه انك انت تقدر تسوي شغله زي هاي. بعدين الشقق اللي موجوده معظمها هي كلها براندد ابارتمنت، يعني بعلامه هيلتون بعد كمان المعظم اللي فيها. فانت بتدخل كانه انت قاعد في فندق، برضه بشقتك كانك قاعد في فندق بتكون كده. فهذا لا، كانت فرصه احنا بنطلع عليها كفرصه. في عندنا فرص تانية هلا احنا لساتنا بعدنا احنا وعندكم بنشوف بعد في فرص. مشروع في ابو ظبي اللي هو سنشري فيلج. سنشوري فيليج هذا بلشنا فيه من حوالي تقريبا شيء 5 شهور أو 6 شهور. سنشوري فيليج هذا لا، قصة ثانية. هذه سنشوري فيليج هذه احنا دولة، احنا عندنا دولة الإمارات الله يحفظها يا رب، بتحاول انه تنظم سوق السكن لبعض الفئات الموجودة في المجتمع عندنا هون في الدولة. فإحنا بادرنا في هذه أول مبادرة هذا الموضوع، غير الحلول السكن اللي عندنا موجودة للموظفين والعمال اللي ذكرتهم في السابق. هذه تجربة جديدة تعتمد على الكو ليفينج، يعني في سكن بتلاقيه للإناث، وسكن لل للرجال، شايف علي كيف؟ وفي مختلط اللي هو المتزوجين في نفس في نفس الكومباوند.
في فاسيلتيز على مستوى عالي جدا، ترفيه، وموجود في قلب مدينة أبو ظبي. تتكلم جزيرة الريم أنت. هذا مطروح عشان نحل إحنا مشاكل في فئة من الناس اللي هي دخلها بحوالي تقريبا من حوالي أبو 3000 درهم لغاية حوالي تقريبا 8000 ل 9000 درهم. فهذه إحنا سوينا لهم حلول عشان يكونوا في سكن كريم، شايف علي كيف، محترم، آه كيف مغاير. حددتوا هذا التحدي؟ آه شوف، لازم يكون في عندك أنت داخليا مشاركة مجتمعية نوعا ما. يعني البلد شايف عليك بتشوف انه هذا مش موجود عندها شغله معينه، وتشوف انك انت بتضيف. فكان ما كانش الربح احنا عندنا في الموضوع هذا انه هذا هو الاساس والفوكس عليه. الربح مطلوب طبعا، لانه ما حدا بيجي بيسوي مشروع على اساس يخسر. فالربح موجود، بس انه المارجن تبعت الربح اللي احنا حطيناه هذا، اللي احنا تارجتد احنا بعد ما يخلص المشروع هذا، هو صغير. بس هذا على فكره انت بنفس المبلغ اللي بيدفعوه هذه الفئة برا في سكن، يعني بيعجز الإنسان يتكلم عن كيف هو، يعني إنه أقل من المطلوب هو الموجود عندهم. راح نعطيهم إشي كريم ممتاز في تقريبا نفس اللي بيدفعوه لسكنات أقل درجة أو درجات من الموجود. فهذا إن شاء الله هذا سوينا إحنا على فكرة مع شركائنا في كيو العقارية. هم من شركاء بس لهم أقلية، إحنا عندنا الماجوريتي في الموضوع. وإن شاء الله يشوف النور هذا كليته ويكون جاهز بنهاية السنة القادمة إن شاء الله. إن شاء الله مم. بالتوفيق. الله يحفظك. وكون المجموعة مقرها في أبو ظبي، نعم. شو تشوف أستاذ كايد الفرص العقارية اللي في أبو ظبي؟ كيف الفرص موجودة؟ هل هي لطويلة الأمد؟ شو اللي تشوف إنه هل التطور موجود في رأيك وكمجالكم أنتم موجودين في هذه المدينة؟ يا سيدي إنما بلاش رأيي، أنا بطلع على الواقع اللي موجود. أنا داخل الإمارة، داخل إمارة أبو ظبي. أنا أنت أنا ذكرت لك هذاك في دبي، المول سايد في دبي. خلينا نتكلم إحنا على أبو ظبي. أبو ظبي إحنا عقد التمثيل من شقيقة كيو العقارية. احنا بنقوم بالتعاون معهم احنا في اطلاق المشاريع. المرحلة الأولى اللي هي الريم هيلز 1 تم إطلاقها، عبارة عن حوالي تقريبا 650 وحدة، من تاون هاوس تكلم ل 7 بيدروم فيلز من الكبار هذول هناك. تم بيعهم خلال أسبوع كامل. المرحلة الثانية انباعوا برضه كمان خلال مدة أسبوع. إذا أنت شفت أنت قديش الناس كانوا مصطفين طوابير. إحنا عند السيلز سنتر موجود عندنا في جزيرة الريم بشكل مهول. أنت تتكلم أنت أول فيز، أول مرحلة بتدفع حوالي 5 مليار، ثاني واحدة حوالي 4.5 مليار. ف يعني فرص موجودة. يعني شوف الديماند قديش أنت موجود، يعني ما تأخذ من هذا الديماند مباع يطلع كامل. بعد في شغلات ثانية يعني موجودة. يعني خليني أذكر برضو كمان أنا الدار وين أنتم موجودين الحين. دار أفصحت قبل حوالي أسبوع عن التوسع في جزيرة الريم، جزيرة الماريا، في السعديات، على مساحات سكنية ضخمة بدهم تطويرها، على مساحات تجارية برضو كمان. فهذا ناتج بيكون عن السوق محتاج هالوحدات وشيء أكثر. فأنا شايف الموضوع لسه محتاجين كثير كثير كثير. القطاع العقاري اللي أنا شايفه حسب خبرتي البسيطة فيه، لا قدامه سنوات طويلة بعد. كمية المبالغ اللي عم تنضخ في مواضيع البنية التحتية اللي هي بتأهل لمواضيع هذه مشاريع ضخمة. ما هم مقصرين القائمين على المواضيع. ومن ناحية الاستثمارات الأجنبية في أبو ظبي، شو بدك أفضل من هيك؟ وين بدك تروح أنت؟ ما في عندك إنكم تاكس موجود
شو وين بدك تحصل؟ كل شيء متوفر عندك، امان متوفر عندك، منطقه استراتيجيه، شو بدك اكثر من هيك؟ وين بدك تروح؟ اعطيني. هذه افضل منطقه موجوده هون، ما في. بعد كل هذا النجاح شو الأشياء اللي ضحيتها؟ آه صراحه ما في شيء بيحضرني، يعني الحياه كانت كليتها آه معظمها حياه عمل، معظم الوقت كان في العمل. آه يمكن ما كان في وقت كافي آه مع العائلة. بس الحمد لله بالنهاية كلية النتائج للعائلة كليتها، سواء الأولاد زوجتي، الحمد لله كلها نجاحات وسعادة. بس هو الوقت ما كانش كبير اللي أنا كنت أقضيه معاهم باليوم، لا يتجاوز ساعة ولا ساعتين، لأنه كان معظم الوقت للشغل. إذا رد فيك الزمن تغير شيء؟ مم. أكيد أكيد. شو هو اللي بتغيره؟ أفسح مجال أكثر للعائلة، لأن هي الأساس. العائلة. طبعا. في رواد أعمال يطالعون الحين ويستمعون، شو النصايح اللي تقدمها حتى يوصلون لهذا النجاح، حتى إذا كان في مجال العقار أو في أي مجالات أخرى؟ آه أنا يعني أنا أربى إني أنا أعطي نصائح للناس صراحة. أنا بس أنا what I would do، أنا بحكي أنا شو اللي أنا بسويه، يعني ممكن أسويه. آه أحط ثقتي في يعني الكادر اللي أنا بعتمد عليه، لازم يكون بحرفية معينة، وفي نقول مهني على درجة عالية من المهنية. آه، شغلة أساسية أنا بشوف إنه بالكادر بالكوادر أو بال بال بالطاقم الإداري اللي موجود، أو حتى كمان بالطاقم الدرجة اللي أقل حتى كمان منه. بنصح أنا إنه وهذا اللي بسويه أنا، إنه أعدد من الخلفيات الأشخاص اللي بشتغل معهم، يعني ما أقتصر الموضوع على آه، طبقة معينة من الناس من خلفية معينة، لأنه أنت لما تعدد بتثري موضوع الفكر في جوا داخل الشركة. آه، يعني إذا كان عندك كل الناس اللي موجودين من نفس الخلفية، فما راح يكون في عندك شيء جديد. الكل بيفكر بنفس الطريقة بكون. فبدك تجيب أنت من خلفيات حضارية وجغرافية مختلفة يكون عندك حواليك، على أساس أنه تقدر يطلعوا لك إبداعات. الاختلاف دام فيهم بالفكر بكون في إبداع عادة. فهذا واحدة من الشغلات اللي أنا بنصح فيها على فكرة. وغير هيك أنا مش شايف طبعا بدا العمل الدؤوب هذا شغلة، هذا لازم تكون طبيعة الإنسان. في يعني ما في نقول أي شيء ثاني. أستاذ كايد، مشكور على الحضور ويعطيك العافية. الله يعافيك. أنا حاب أشكرك أنا على فكرة على المقابلة اللطيفة على فكرة، على المهنية اللي موجودة عندك، وأرجو أن أكون أديت الغرض اللي أنا جيت مشانه. بالعكس، أنت سويت أكثر، والأكيد الكل الحين يستمع على الحلقة بيتعلم ويستفيد من خبرتك، ومشكور ما قصرت. بارك الله فيك. الله يسلمك.
شكرا لمتابعتكم. شاركونا آراءكم في التعليقات وتواصلوا ويانا عبر منصاتنا المتنوعة. إذا تعرفون شخص عنده قصة ملهمة تواصلوا ويانا على البريد الإلكتروني 100x.abudabi@gmail.com. ترقبوا المزيد من القصص الملهمة في عالم الأعمال.